Oui. Je t'ai un l'anglais, lui. Oui, oui. On vous a prévenu. Allemand. Okay. Performance room, you know what I'm saying? Bravo, caméraman. Ça va bien, les ça, وبالونس ناحية واضح لا في القضية على والله مش نفكر بعض بعد طيب صدقني Assalamu marhaba bikum, Masaha Shabetkum. Bienvenue à la 8e performance room du programme DPD-DW. On est accueilli Lima par La Rue et on accueille Hamid Trabelsi et son équipe, Salim ou Souhaïl. Marhaba bikum, Masaha Shabetkum. Bravo. Merci beaucoup. Donc Hamdi, tu es un danseur hip-hop à la base, tu es pionnier de la danse hip-hop Fitouns. Tu as commencé à danser dans les années 2000, centre-ville, la gare à l'époque. Je venais comme Adeka avec des compagnies qui m'ont cité dans les théâtres. Tu as travaillé sur des pièces avec Ahmed Jemar, notamment Rojla, qui est une pièce pionnière dans le programme dans la danse tunisienne ou contemporaine, qui mêlait hip-hop et danse contemporaine. On a dit je suis un solo, c'est de racines à une époque. On a dit que tu as intégré le ballet de l'opéra du Tunis, dans des pièces liées au ballet. Et dernièrement, je venais avec une première pièce de groupe que tu as écrite, Deep, que tu as présentée. Deep, oui, exactement. Je fais le festival des premières chorégraphiques. Au lieu où tu reviens avec un nouveau format, une nouvelle performance, Petit Café, avec une partie de l'équipe de Deep, c'est Liam Souhaïl. Oui, exactement. Donc, je vais pour ton équipe pour commencer peut-être. Oui, Salim ou Souhaïl Abdeljelil ou Salim Mabrouk, ce sont des danseurs qui عرفتهم عن طريق la création اللي عملتها Deep. Donc, à force, on a partagé beaucoup de moments, برشا خدمة, برشا entraînement. Donc, وليت نعرف les qualités اللي عندهم, وليت نعرفهم كيفاش يخمموا. Donc, je l'ai proposé de faire une performance chez La Rue, les DPD-DW. DPD-DW. Exactement. Performance room. Le 8e. Donc, جاتنا الفكرة إنه بالأول نعملوا un spectacle يحكي على الوقت. وبعديك بشوية هزنا حتى شيء إنه وصلنا لبتي كافي. Donc voilà. Petit Café, je relis le texte, Petit Café est un instant qui redonne autant sa valeur en la réinterprétant par un langage corporel de l'espace lié au temps. Petit Café est un chemin qui oscille l'espace d'un instant entre passé et futur. En le fuyant, il avance, en le repoussant, il agit. Et si jamais on l'abandonne, il recule. Loin de ces expressions corporelles, de cette agitation, le temps peut-il remonter. Mais avant tout, il faut se rapprocher de nos rythmes intérieurs et laisser le temps nous guider. Exactement. Donc الفكرة كيفاش جات حكينا فيها أنا والأولاد على أساس شنو نجم نعملوا في ان انستون اللي هو مومون صغيرون ينجم نعيشوه الناس الكل بريسك. دونك قلنا من الأول تايم في الوقت خاطر اخترنا التيم اللي هو الوقت. دونك قلنا في الوقت هذاك شنو نجموا نحكيو. الولاد بروبوزيو على انه يحكيونا على الفيكو ويحكيونا على لي سوفونير اللي يهموهم هما سبيسيفيكمون. دونك كل واحد حكى لنا ديجا من لي سولو نتاعهم على دي انستون دي مومون اللي عاشوهم في حياتهم. اي بوي علاش قلنا من الباسي فير لو فوتور اللي هو البريزون اللي توجور il existe toujours. دونك احنا رجعنا للباسي وتعدينا للفوتور في المومون اللي هما عنديو. فوالا هذه الديمارش كيفاش خدمنا. وانتم كيفاش عشتوا هذيك الاكسبيريونس تاع justement l'écriture à le passé. نفكر pour les personnes qui ne connaissent pas le programme, elle s'est travaillée sur 5 jours. Oui, 5 jours. Oui. Sur 5 jours, vous avez questionné la question du passé, oui. le futur, le présent, et les femmes arrêtent, donc il faut toute une vie pour questionner les Hajj. À votre fait 5 jours, donc c'est un processus quand même qui était assez rapide. Oui. Qui fait charge toi, qui Hamdi vous a proposé le fikra, qui fait que vous avez proposé, est-ce que
فما des sujets hier j'aurais dit ما في مخاخكم والا كان instant T قلت à ce moment-là à quoi je pense ou comment je le convoque في بالي. هو كما كان يقول حمدي على اللي صاروا اللي هما حاجات بالحق معنا نحن عايشينهم وحاجات صاروا لنا قبل ولا حاجات ونحن نيماجينو فيهم كيفاش في الفطير شنوما ولا حاجات كيفاش نحبوهم نحن يكونوا حاجات الكل من عندنا نحن كيفاش حكايات صارت لنا حكايات باش تصير ومن غادي صارت الصراحه دايوغ انا تو ما نعرفش بالضبط لي فغي زيستوار خاطر ما قالوهم ليش فينالمون مي عن طريق لي جيستويل و المانيير اللي خدمنا بها خرجوا لي جيستويل اللي عملناهم في لي سولو نتاعهم. Du coup, justement, شنو تحكيو كي قاعدين بعضكم تحكيو بالحق وزافي خممتوا مع بعضكم على لي مومون نتاعكم ولا كل واحد جيب سون باسي وتناقشتوا فيهم خاطر نشوفوكم تحكيو نسمعوا دي بريب دو مو شويه اما نعرف با نقراو ما بين نسمعوا في الحكايه ما بين ندخلوا في encore plus proche de la caméra parce que كلام بالحق حكيتوا مع بعضكم دي مومون عشتوهم بالك حكيتوا من رواحكم دي مومون دو دوت عشتوهم معكم ولا سيتي دو لامبرو اشاك فوا. هو امبرو اما كلام بالحق معناها قاعد يقول لي في حاجات وانا قاعد نقول له في اكثريتهم قاعد ينصح فيا وننصح فيه نقول له درا شنو حاجه هكا ما تعملش هكا ما تعملش حتى في اللي باش نشطحوهم بعد تقول له في هذيك ما تعملش هكا درا شنو بعدنا الغادي معناها. اوكي دونك فما لو باسي تاع ينصح فيك بلكش على حاجه تصاوب قبل وفما لو مومون بريزون اللي هو ترجعوا لي بيرسوناج نتاعكم بالحق سليم وسهيل اللي هما قاعدين في قهوه ان فيت سي دون ليماجينير انهم يشطحوا ان فيت دونك لي مومون هذوما لي سوفونير اللي اسكو لي سوفونير ينجموا يعاودوا يرجعوا لنا اسكو نجموا نفسخوهم ولا لا. دونك احنا حاولت باش نحاولوا نجسدوهم في لي مومون انه عبد يبدا يحكي معاك ولا يكون مع اصحابه في قهوه اي انستون يذيع ولا يقعد ضايع شويه ومن بعد يرجع يكونكت مع اصحابه. نحن لعبنا على المومون الصغيرون هذاك ان فيت. في البروسيس تاع الخدمه كيفاش انت tu as travaillé على البروسيس هذا اسكو خدمتوا دي مومون على الباسي من الاول وقسمتوهم ولا c'était un mix entre passé futur où il fallait détecter quel gestuel اكثر الباسي quel gestuel وي اكزاكتومون خاطر باش يكون السولو صحيح ويوصل للعباد il faut être toujours au passé. ما نجمش نعمل حاجه في البريزون مثلا ولا في الفوتور alors que باش نجم تكون حاجه واضحه اكثر للبوبليك اللي باش يتفرج ينجم يقول تيا هذا سي كالكان كي اون تران دو رابلي في الحاجات اللي صاروا لهم في ونفس الحكايه في الفوتور كيسكو فوز ايماجيني قلت لهم باش ينجموا نقدموا باش نجموا كيفاش يراو الدانسور من بعد كيفاش معناها المستقبل عند الدانسور عندكم انتم او طونك جون وفوز الي كونتينيي فيغ الفوتور يعني فوالا. الكيسيون هذه انتريسونت كيفاش تراو انتم المستقبل تاع الدانسور اليوم في تونس les danseurs qui se en tant que jeune danseur كيفاش تراو tout ce qui se passe actuellement كيفاش شنو قريتكم لا سيتوياسيون اكتويل ديجا هذا صح قوس كبير ياسر شنو هي الدانسور في تونس اللي هو مازال مش مفهوم السيتوياسيون نتاعو واللي هو نحن مازال في تونس ما عندناش فازة انه الدانسور تنجم تكون كمهنه معناها ولا تنجم تكون معناها كحاجه تكمل فيها بقيه حياتك ولا حاجه اسكو مازالت محصوره ما بين جيست هوايه ولا هاني نعمل والا اسكو تنجم تكون بالحق هذيك الميتيه نتاعي ولا نجم نكمل فيها. هذا ديجا قوس كبير اما اللجوء مازال مش نحن قاعدين معنا في الشيما هذاك نتاع انه الدانسور راهو عنده دانسور تنجم تكون مهنه دانسور هي ديجا مهنه معناها وموهبه ومهنه وما تنجم تكون تحبوا لي فعلا وي اكزاكتومون خاطر مهم انه تو نلقاو دي فورماسيون كبار ولا باغ اكزومبل دي زيكول كبار يفورميو العباد خاطر يونا بوكو دو بوتونسيال في تونس و ils sont toujours autodidactes ولا يتفرجوا في دي ورك شوب sur انترنت وما فماش حاجه انستركتور كونتينيو ان فيت باش تخلي العباد تنجم تولي تطمح انه الهوايه نتاعو يردها خدمه نهار اخر ولا اون بليس الدانس حاجه العباد برشا يحبوها دونك علاش لا ما توليش خدمه علاش لا الوغ كو في الخارج في لوروب في اي بلاد اخرى لو دانسور سي ان ميتي ان فيت فوالا. اوكي ما تكونش خدمه سامحني يعني كي ما تكونش خدمه يعني كي ما تدخلكش فلوس الحاجه وتولي معناتها تلقى روحك انت قاعد تصرف عليها ماكش قاعد تدخل فلوس ما عادش تحبها تولي يطير لك لونفي من حاجه تولي تمشي تعمل حاجه اخرى تخدم سيرفر ما عادش
شنو الحل بالنسبه لكم انتم؟ كان الحل هو بالحق ليتا لازم تخزر الحاجه هذه سبيسيفيكمون. علاش يخزروا للموسيك اللي هما عندهم ان كونسيرفاتوار وعباد عندهم قديم زمان لو تياتر الميم شوز، علاش الدونس لا؟ فوالا فما لي دومين الاخرين لاقين اكثر حدود من الدانس. فوالا دونك احنا ونيمغي بيان انه لي دونسور يكون عندهم اكثر حدود، وسيرتو دونس هيب هوب اللي انا جاي منه كما قلت انت بكري. دونك البريك دانس اللي دوموندي برشا، دونك اي انسان يتفرج في واحد يعمل في البريك دانس il va être impressionné ويحب يتفرج فيه ويحضر له ويشيخ معاه، alors que هو يعمل في حاجات ما همش سهلين و ça demande beaucoup de travail و beaucoup d'engagement que ce soit في الوقت que ce soit في مخه في كل شيء. يعني ينجم يعدي نهار كامل يترينا pour faire une geste simple. البريكدانس اليوم اللي دخل في لي جوز اولمبيك aussi. Déjà dans le monde توا en 2024 البريك دانس في لي جوز اولمبيك، alors que في تونس ما عندناش un centre de formation continu pour les danseurs. Très bien. Voilà. Le sujet, c'est un sujet vraiment très vaste, très intéressant, où j'espère que des pouvoirs publics اللي يتفرجوا يسمعوا en fait la question تحكوا فيها elle est extrêmement centrale في l'idée de danseur ou d'artiste بصفة عامة، mais danseur بصفة خاصة par rapport à الكل. Est-ce que cette question avec يا حمدي في كتيبتك Deep par exemple dernièrement, oui. le projet تاع قبل Deep aussi on peut imaginer ces questions à faire. Déjà تحكي على الفالور دو دانسور. السبيكتاكل اللي اسمه ديب يحكي اعطيته ليماج، اول ايماج نحب نعملها هي انه جو دون ان فالور لي دانسور ايب هوب في تونس بلي جيستويل باش العباد ينجموا يشوفوا اون اوت مانيير دو موفمون دي جيستويل انه ما همش مستانسين بهم، وهذاك راهو جاي من حاجه اسمها بريك دانس اللي هي الناس الكل تعرفها اللي هي مهمشه. فوالا دونك راهو المهمش ينجم يكون زاد مأثر ويعطيك ما احسن حاجات. فوالا وانت في التكرياسيون سي فري كون ريمارك لو ليان مع الدانس هيب هوب، حتى في الجيستويل تاع سهيل وسليم اليوم شفنا دي جيستويل هيب هوب دي بوزيسيون هيب هوب. وي اكزاكتومون لازم بيسكو انا جاي من الهيب هوب دونك لازم يكون فما احنا ثلاثه اصلا. فوالا ديجا فوالا كلكم راهو لا دانس كونتمبورين سي ان ليان سي اون مانيير دو ترانزيسيون عندي انا، خاطر الدانس كونتمبورين ماهيش ما تقفش على اون تكنيك ولا حاجه، هذيك سي كيما اللفاح في الماكله. فوالا donc c'est un lien. Tout ce qui est contemporain est actuel, donc l'hip-hop, le flamenco. Voilà, tout. كل pour entrer dans le cadre de la danse contemporaine. Voilà. Ben, في البيس نتاعك نتحكي على دي contemporain, très actuel, نتحكي على الباسé, واستعملت الموسيقى ما دخلنا في le cadre اللي احنا فيه يعطي une couleur les performances, et la musique تاع زيترال ça aussi donne une couleur les performances كيفاش والكيس سورتو الكيس القهوه عربي. وي voilà aussi donc في واسطو tout ça donne une couleur le cadre تاع performance. Oui, puisque نحن في شهر رمضان رمضان وكل دونك لا ميوزيك تونيزيان ما نسمعوهاش في دي سبيكتاكل، الوغ قلت علاش ما نستعملهاش رغم اني ماهيش حاجه سهله. دونك قلت علاش ما نستعملش موسيقى تونسيه نتاعنا في بلادنا في رمضان تعطينا هكا بنا للبرفورمانس وكل شيء. دونك استعملت الموسيقى التونسيه واستعملت القوى العربي نتاعنا. دونك فوالا في اسباس مزيان نتاع تونس في المدينه العربي. هما لي زيليمون هما الكل القهوه البلاصه الغنايه سا رونفو بليك لي سوفينير نتاعك انت تحكي على لي سوفينير تاع الاولاد كي كيسيون تاو بارابور لا سيتوياسيون. مي انت زاد اللي قلنا عندك بريسك 20 سنه اكثر شويه اكثر 23 دونك ديكو بليك سي لي سوفينير نتاعك انت زاد كي ريمونت في وي خاطر نحن قبل كنا نشطحوا في لاغار اللي هو في قلب تونس، الوغ قبل كانوا يطردونا ويخلط علينا البوليسيه وكل ما يخليوناش ميمسي ماناش نضروا في العباد. يعني نحن ونيتي جون نجيو باش نعملوا جو باش نفرهدوا على رواحنا زاده بالحاجه اللي نحبوها، وهذيك بلادي دونك ماذا بيا يعني نوريها في احلى صوره في ولا. ولقيته في المومون هذا اللي نحن في رمضان، الوغ لا قلت علاش ما نستعملش القهوه، علاش ما نستعملش موسيقتنا التونسيه، وهذيك سي اون امبرانت تونسيه. فوالا دونك هذوما الكل استعملتهم avec la danse contemporaine ou le break dance dans une petite performance
اللي هي قهوه هي هذا البيرفورمانس قهوه باهي سي بيرفورمانس كوم سي انيديت j'ai eu la chance de faire Marty Oui. في الجنرال في اللايف مع الببليك اللي هي une performance dédiée للإيماج dédiée للكاميرا tout le programme proposé par la rue كيفاش خدمت على justement cette image انك تتفرج في الجنرال قلت لي تشوف مش كما جنرال كما اللايف على خاطر des effets de caméra. Oui, bien sûr. C'est vrai qu'on remarque le travail de on avait l'impression que c'était une vidéo danse dédiée للكاميرا. كيفاش البروسيس خدمته avec on félicite le caméraman. puisque هو l'idée انه شو معناها performance room دونك باش نستعمل الكاميرا في اللايف دونك اول حاجه هي ليماج اكستيريور دونك ابار اني عندي عباد تشطح دونك اول حاجه خممت فيها هي الكاميرا شنو تنجم تزيدني في البرفورمانس نتاعي هذه دونك ابار اني باش نحط دي دانسور فيجي افيك ان بلان فيكس هكا وكل ما تخلينيش ما نتشوقش اكثر خاطر انا نحب ندخل للي دانسور نحب نشوف لي ديتاي نتاعهم نحب نشوفهم كيفاش يعبروا اسكو كي يشطح اسكو عرقان مش عرقان اسكو يتنفس اسكو مفجوع معناه نعيش معاه طول لي سيتوياسيون اللي قاعد يحس فيهم في المومون هذاك وهو يشطح دونك قلت نستعمل الكاميرا اللي هي بيناتهم ومعاهم اون ديري ان troisième danseur. Allez, on félicite, c'est-à-dire le caméraman. Oui, artiste ça, bravo. C'est vrai que Hassan bravo, artiste ça. Ou du coup, qui fait le processus de traitement à la caméra, est-ce que quand tu diriges la scène, puis tu dis ça Oui, bien sûr, je le dirige, نعطيه les liens اللي أنا نحب عليهم, les positions, les moments, les angles اللي نحب عليهم, et bien sûr نخليه هو زاد في الفريستايل شنو ينجم يعطي, ينجم هو خاطر خدمته هذيك وهو كيفاش يرى الحاجة, دونك ينجم يقول لي لا حمدي كان نعمل هكا يمكن تراها أحسن وأزيد, donc on était flexible وعطات الحاجه هذيك فوالا. انت سؤال كيفاش عشتوها اسكو هما تخدموا سوا رابور اوكي مع كاميرا وكيفاش عشتوها ليدي دو تشتغل قدام الكاميرا وانتم سورتو ما نعرفش كنتفرجوا في الرواق كي نعملوا الكابتاسيون ولا تفرجتوا في لو روندو ولا لا هما بور لو مومون مازالوا ما تفرجوش في الروندو اما تفرجوا خاطر بالتليفون دونك بلون فيكس. تحكي مش اول مره نشطح قدام كاميرا والجو هذا وكل انا بيدي معنا في وسط الخدمه حاجه باريكزومبل راها انا مش هي ولا ما نعرفش من بعد في الكاميرا تظهر حاجه اخرى بالعكس معناها تزيد مش تنقص وتعطي روح معناها في الحكايه خير من اللي تبدا حاجه هكا فيكس والكل تحسها ياسر نات معناها الحاجه. اما كي يدخل بيناتنا ومعانا كما قال حمدي تروزيام دونسير معانا تزيد تعطيك روح معنا ميم كي شفنا روحنا نحن عملنا نساء صغيره معنا وكل تعطي حاجه اخرى جنب. اسكو من الاول كي بديتوا في البروسيس تاع الخدمه قلقكم الفات اللي فما ان كادرور بحداكم ولا نسيتو ولا لو طون سينس تو بي في لي ريبيتيسيون كيفاش صارت العلاقه مع هو En fait, la caméra jette le dernier jour. Ok. Elle était une surprise d'un moment déjà. Mais c'était toujours prévu. Mais les بدينا نبرفوا من النهار الأول c'était prévu إنه فما عبد معناها وأنا نبرف معاه نقول مروق شي تعدى توا راه باش يجيب لهنا donc il était toujours là mais من بعد جاب le caméraman en personne. Voilà. دونك ينجم يزيد يحكي لك سليم شنو عاش فيها حاجه سافا ما قلقتش جمله الحاجه عباره كان ينجم يكون معنا دونسور اخر معناها وبلاصتو موجود. كيفاش ديكو خدمت الكاميرا في اخر النهار اسكو معناتها كيما يشرو كيماجيني ديجا لو كادر وي بيان سور tous les détails c'était حاول ton réalisateur oui réalisateur image tout كيفاش راهو ايماجين لا سويت في الحاجه الباهيه اللي فما معناها عباد يخدموا في دي فيديوهات وكل شيء معناها يسون اوبن مايند يعني كي تقول له هكا يحاول يمشي معاك ويحاول يلقى صعب بالعكس كي نبروبوز عليه يقول لي والله ما احلاها هي كي نزيد معناها هو ديجا يحب كانه يحب يعملها الحاجه ديك en fait وهذه عطات البرفورمانس اللي عملناها فوالا دونك كان ان بارتاج
وكانت حاجه مزيانه برشا فات. لابور نتاع ليكيب تكنيك وي بيان سور كملت نوري الخدمه نتاع لو روغار نتاعهم. بيان سور بيان سور خاطر هما يفهموا اكثر مني او نيفو ايماج دونك علاش لا ما نتعاونوش ماهيش امر هي لا نحب من هنا ولا نجم نكون انا غلطه دونك هو هذيك خدمته دونك هو ينجم ينصحني وهذاك اللي صار وهذاك اللي صار ان فيت فوالا. اسكو الخدمه هذه كي بروميير كوم نتوما بليش avec la caméra في الخدمه هذه اسكو ça donne envie justement باش تكملوا تخدموا sur des projets qui sont différents من la boîte noire العاديه اللي فيها habituellement. Oui, j'aimerais bien faire des films, des documentaires à la danse, à le corps humain, les gestuels et tout ça. يعني حاجه محلاها. alors là نتمنى انه معنا نشوف دي برودكسيون كبار في الافلام. انا مثلت في فيلم نوري بوزيد اللي هو ميكينغ اوف القديم à l'époque دونك ماذا بيا نراو حاجه اخرى جديده كيما هكاك يعني وافيك ان فالور كبير للدونسور ولو دونس ان جينيرال في تونس. Les contacts publics par rapport à la situation du danseur في تونس peut-être que l'outil de la caméra اليوم qui نصوروا des vidéos danse qui marquent ça permet de voyager أكثر. mais des spectacles اللي actuellement avec les problématiques تاع Covid ولا visa ولا problème économique ou tout le contexte actuel بالك شيء نجموا نمسوا عباد اخرين نمسوا des pouvoirs publics اللي يجوش ديجا اللي ما نجمش يجي سورتو تاع لو طون كوفيد وكل شيء دونك سيت اون مانيير زاده اخرى باش نجموا نلقاو الببليك هو ديجا يحب يتفرج العباد تحب تمشي للسال دو سبيكتاكل مي على الاقل بيسك الكوفيد وكل دونك نجموا نجيو نحنا للدار علاش باش يقعد مسكين لازم ما يتفرجش ولازم ما يخرجش عليه برشا دونك الولي وموا نمشيو لوحنا avec des vidéos bien travaillées quoi. Voilà. Super. Merci à tous, bravo. Est-ce que vous remarquez par rapport à les performances en théâtre, comment vous voyez les choses pour la suite? Où n'entend le projet G? Pour le moment, on n'arrive pas. À la situation. À la situation, ça fait. Performance room, oui, ليش ليه؟ في الفيستيفال كل ما صابنا احنا عندنا تو لي برودوي وان شاء الله العباد يقبلوهم ويعجبوهم وني لا pour diffuser pour donner avec plaisir. Continuer la recherche sur la gestion. Oui, bien sûr. La recherche sur le corps. Oui. ان شاء الله نراو اكثر دي زوبورتونيتي كيما هكايا ونراو اكثر لي كوريغراف لي دونسور توانسه في دي نشوفوا برشا حركه يعني وبرشا سورتو تو جاي لا جورني مونديال دو لا دانس علاش لا ما نراوش برشا دي فيديو كوم سا معناها فما ما نجمو نعملوا ان فيت دونك فازي ترافاي كولابوري سورتو حتى لي بواد دو برود معناها ماذا بينا هما يمشيو زاد علاش لا ما يمشيوش هما يفركسوا على لي دونسور علاش هما زاد ما يبروبوزيوش وهكاك يلقاو حاجات اوتوماتيكمون مقبولين ويكونوا يفرجوا بالكدا يعني ان شاء الله نراو حاجات محلاه. Voilà. Plus de collaboration avec le niveau de production, les vidéastes, les danseurs. C'est vrai que l'outil vidéo danse qui tourne sur extrêmement développé. Oui. Je trouve pas que حاجات بين الفيديو danse. Oui. mais نجموا نتفرجوا. فما حاجه اسمها فرجه دونك نجموا نعبيو عينينا بالحاجات الموجوده ديجا. فما دي فيستيفال اصلا دو فيديو دانس دونك علاش لا ما ينجموا يلقاو بليزيور مانيير باش يعملوها الحاجه. فوالا. وانا جو دون ديديكاس لتو لي دونسور اللي في تونس سيرتو اللي يخدموا بالكدا. حتى اللي ما يخدموش بالكدا تو يوليو يخدموا. Très bien. Ouais, essayez parce que عندكم un dernier mot pour ce projet sur l'expérience اللي عشتوها. الاكسبيريونس تعديت مزيانه محلاها مش كيما تخيلت في بالي 5 ايام وباش نعملوا ديو شويه وقت ودرا شنو يا اخي لا تعديت سموث الحاجه سوجي كان ابليكابل على الشتيح على الاخر وزيد احنا خادمين مع بعضنا من قبل اللي جا برشا تعديت مزيانه الحاجه سهل. سوبر. جيست ميرسي للري والانفيتاسيون للسباس هذا معنا وكله هي اتجاه حاجه باهيه من الحاجات هذه باش تفرض الدونس وتخلي الدونس مازال حي حتى في لي مومو هذه الصعيبه نتاع الكوفيد والكل اللي هي حاجه باهيه على الاخر واكسبيريونس تحفون مهم حتى في وقت قصير ان شاء الله الببليك عملنا معنا هيك فواياج صغيره كهر. جو كونفيرم عملنا فواياج باهي مع سافرنا في دار شحال في بسويق في لي مومون اخرين في الحبسيه كل واحد سامانيير الموسيقى القهوه الجيستوال كل شيء
C'est vrai qu'on remercie vraiment la rue pour cette belle invitation, ce beau projet. On espère qu'il va pouvoir continuer. Les performances room ou les autres programmes proposés par la rue dédiés les digitales, faits par le pôle digital. Merci à vous, à bientôt. Merci. Merci.